غضبان، عندنا برنامج في قناة زيتونه نحبكم تسمعوه من 12 المساء ساعتين، اسمه بكل حياد، باش نحكيو على خطر الاضرابات على البلاد وفين باش توصل. ونحاول ان شاء الله باش نستدعيو خبراء à l'échelle internationale. انا مستدعي برشا من الاولاد باش نوريو حقيقة الوضع في البلاد. راهو الوضع كارثي، راكم ماشي، رانا ماشي، راهو ديما نعاودها: autodestruction، suicide collectif، le peuple est en train de faire autodestruction. والمشكلة شنو؟ الناس اللي تدعي فيكم راهم عصابة فرنكوفونيه كلهم بال nationalité française، كي تتاخذ يشد الطيارة تلقاه غدوه في باريس. المشاكل سمع كي تجي عندنا اطراف وعندنا كذا ويعملونا في تطلب نداء الحكومه. راهي النقابة تعرف تعمل، لما الحكومة تعرف تعمل. النقابة تحب اخذ ال modèle، ال prototype اللي وقع في سليانه، c'est très significatif. اش معناتها؟ وغليت انا، زدت les salaires، غليت، طلعت الاسوام، سليانه اغلبهم بطاله، ناس جاعة. اي قيم الجواعه يكملوا يعطيوها الضربه. ما عطيت انا ضربه باليمين، عطيتك بنيه باليمين، اي الشعب خلي البطال يعطيها لك باليسار. والناس تحكي على حرب اهليه، غالطين. شو تدخلوا في الفوضى؟ خاطر التونسي الحرب الاهلية راهي خير من الفوضى. خاطر الحرب الاهلية عندك انت عندك سلاح وانا عندي سلاح، نولي كل واحد واخو بلاصته. اما الفوضى يعني كل واحد شادد باب داره، ما عادش نخرجوا منه. راه مش قول شنو الحل؟ الحل تطهير الاتحاد، وتاخذ بيه ال bilan تاع الاتحاد ما يخرجش. بربي يعطيني شركة في الدولة ما عندهاش bilan الا الاتحاد. ما عندوش bilan، ما عندكمش البنية نتاعو 3 سنين من المفروض تكمل البنية اللي في حي الخضراء، هاكا واقفة مازالت على اللوح. الفلوس الكل مهربه، الفلوس الكل في الشارع، الفلوس الكل تعطى للمرتزقه باش يحرقوا. يعني ردوا بالكم يا ناس، الاتحاد هو الكارثه، هو راس الفتنه. هنا الحكومة ضعيفة والشعب مضعفها. الشعب مش واعي التونسي يا خويا. ايش معناتها مش واعي؟ يعني كي نجي نقول لك اسمع، نحكي راه مش وعي دراسي، استاذ جامعي يجي تقول له اسمع نزيدك 200 وتقرفها نزيدني وانت يولي يقول انا يولي يموت بالشر. alors l'égoïsme، l'individualisme، هذوما اللي قاتل التونس. وهذوما عندك ما تعمل، شنو ما عندك ما تعمل لك الحكومة كي انت للطب الكل ينجح ال grève 100% وتزيدوني مليون ولا ما نجحش، ينجح ال grève نتاع الاساتذة الجامعيين 100% ولا ما تزيدنيش، ايش تعمل لك الحكومة؟ تبع فيه ولا لا؟ اما انا كان جيت في بلاصة الحكومة ايش نعمل؟ خلي يقرفوا، خلي الطلبة يثوروا على الاساتذة، خلي المرضى يثوروا على الطب. هم الطلبة ثوروهم على والطب يثوروا على الاتحاد، وخلي شنو؟ خلي الشعب ياخذ حقه بيده. هذاك اللي يمشي، ما فيها حل. الضغط كبير، الضغط كبير. وحاجه اخرى، المفاوضين من طرف الحكومه، نتحمل مسؤوليتي، المفاوضين المستشارين بتاع حماد جبيل اللي فاوضوا في الحكومة sont nuls، nuls à tous les niveaux. ناس مسلسه بتاع الاتحاد بتاع 50 سنة مفاوضات، يكلاوهم ويشربوا. مثلا علاش ما عادش فما خدامه بتاع حزام، خدام بطاطا كل؟ اغزروا الاعلام كيفاش يصور اليد العاملة الفلاحيه، ديما musique slow وانسان يسخف. عليه يسخف؟ عليه الزبال يسخف؟ عليه عامل انا وربي شاهد عليه، بابا الله يرحمه عنده ورد. انا حلبت البقر في انا من راس جبل، حلبت البقر وحرصت الارض واني وسط الجامع. جمعية. c'est une fierté، c'est une fierté. ريت وقت قالوا في كولومبيا، في كوبا هبطوا l'intelligentsia، وكان يعرفوا اليسارية كيما comme il faut، كان جاو يفهموا في اليسار، اليسار الحقاني. برا تشوفوا في كولومبيا فيدال كاسترو اول واحد هبط يجمع فيه، يجمع في القصب السكري، مش سكري بالعيد باسات سيسي وصل في ولاده البو عبد الله ولا حما، الكل مسكنوا في المنار والمنازه، راهو كلهم في المنار والمنازه. وبالقاسم العياري في cortège présidentiel، فيلا بتاعه تعمل 3 مليار، وبعد يحكي لي بالبطال. نحي من فلوسك الساعة ومن ساعتك.